عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي كبسة سعودية باللحمة. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا معي نشوف مع بعض المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا بسم الله، خلينا نبدأ. تعالوا مع بعض نشوف المكونات اللي بنحتاجها للوصفة. في عندي 3 كاسات من الرز البسمتي، في عندي تقريبا أقل من كيلو من لحمة الخروف من الفخدة مقطعة قطع متوسطة، وفي عندي بصلتين صغار مبشورات، أنا خلطت واحدة حمراء واحدة بيضة، وفي عندي حبتين من البندورة بشرتهم، حبتين كبار من الجزر بشرتهم، وفي عندي معلقة صغيرة من الزنجبيل الفريش، وفي عندي معلقة كبيرة من الثوم المبشور، في عندي نص كاسة زيت نباتي، لوز وصنوبر حسب طبعا الذوق الموجود عندك اعمليه، في عندي معلقة صغيرة من الكمون مطحون، معلقة كبيرة من بهار مشكل، معلقة صغيرة من الكركم، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة صغيرة من الكزبرة اليابسة المطحونة، ملح طبعا حسب ذوق، حطيت معلقة صغيرة من الليمون اليابس مطحون، وفي عنا شوية بهارات صحيحة اللي هي ورق الغار، زعفران، حب الهال يعني مسمار، قرنفل زي ما بتقولوا له، عندي 5-6 حبات من القرنفل، وعندي 3 عيدان من القرفة. هذه هي كل البهارات اللي بحتاجها. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا نحضر الوصفة تبعتنا، خليكم معي. هلا حطيت طنجرة على النار، بدي احط الزيت، طبعا انا شغلت تحتها. هلا بدي احط اللحمة نقلبها على النار. انا بدي اللحمة تتحمر عندي، انا ما بسلقها، كل واحد له طريقة يعني في الكبسة، انا هاي طريقتي، بحب احمر اللحمة واقلبها، بعدين بورجيكم شو بدنا نساوي. هيا بعد ما تحمرت اللحمة قلبناها لحد ما تحمرت. هلا بنضيف البصل ونقلبه، ونحط البهارات الصحيحة مع الزعفران، ونقلبهم كمان تقليبة. بعد ما دبلت البصل هلا بدنا نضيف توم والزنجبيل ونقلبهم. طبعا الريحة ما بحكي لكم رائعة جدا، ان شاء الله تجربوها. اسهل كبسة باللحمة وتدعوا لي ان شاء الله، كثير زاكي. هلا بدي اضيف البندورة بعد ما دبل البصل تبعنا، البندورة المبشورة، ونحركها تحريكة خفيفة. البهارات المشكلة، الكركم، الكمون، الكزبرة، الفلفل الأسود، الملح. طبعا إذا بتسلقوا اللحم في طنجرة عادية مش زي أنا قاعدة بسلق فيها بطنجرة ضغط، إذا بتحطي اللحمة تسلقيها في طنجرة ضغط تحطي لها ملح، إذا بتسلقيها بطنجرة عادية لا، الملح خليه بالأخير عشان بيساعد اللحم يستوي. وهذا الليمون المطحون الأسود. هلا بدنا نقلبهم. أنا على فكرة نسيت شغلة مهمة اللي هي معجون طماطم، معلقة كبيرة ونص. شايفين كيف المرق تبعنا كتير لذيذ وريحته بتشهي كتير.
هلا بنخليهم 5 دقايق على بال الصوص هذا ما يعقد، يعني يتسبك، وبعدين بدنا ندير المية المغلية. هي بعد ما خليت اللحمة تبعتنا مع الصوص مع البهارات هيك تسبكت، هلا بدي ادير عليها المية المغلية. هلا بديها تحريكة خفيفة. هي بعد ما درت عليها 6 كاسات مية مغلية، هلا بدنا نسكرها ونخليها 45 دقيقة وبعدين برجع لكم. هي بعد ما استوت اللحمة أخذت معنا نص ساعة مش 40، لأنه كانت اللحمة عندي صغيرة، أخذت معي 30 دقيقة بالضبط. قمت اللحمة وحطيت المرقة بالطنجرة، قمت من طنجرة الضغط. هلا بدنا نضيف عليها الجزر. هلا بدي أضيف الرز تبعنا بعد ما نقعته أكثر من نص ساعة وصفيته وغسلته منيح. هلا بدنا نضيفه. بدنا المرقة تاعت اللحمة يا دوب تكون مغطية الرز. ليش؟ لأنه إحنا نقعناه، إذا نقعتيه ساعة أو نص ساعة ما بتشرب مرقة كتير. شفتي؟ يا دوب المرقة مغطية. إذا ما بتعرفي تعيري فيك تضيفي كاسة رز بسمتي على كاسة ونص من المرقة. هلا خلاص بدنا إياه يغلي، وبعدين بنوطي عليه النار، بنخليه ربع ساعة ونيجي نطفي عليه النار، بس ما بنفتح غطا الطنجرة، نخليه 10 دقايق وبعدين نسكت. هيو بعد ما غلي معانا بدنا نوطي عليه النار، بدنا نغطيه نوطي عليه النار ونخليه ربع ساعة زي ما قلت لكم. هلا بدنا نعمل مع بعض صوص الدقوس اللي هو الخليجي. في عندي هون من 3 ل 4 حبات بندورة بشرتهم، وفي عندي معلقة ونص كبيرة من الكزبرة الخضراء، في عندي معلقة كبيرة من ورق النعناع فريش، وفي عندي حبة فليفلة بتحرق واحدة، وفي عندي معلقة صغيرة توم مبشور، وعندي شوية ملح، وربع معلقة كمون صغيرة، ومعلقة كبيرة من دبس الفليفلة طبعا، وعندي هون تقريبا 2.5 معلقة كبار من عصير الليمون، وبنحتاج زيت الزيتون بالأخير. هلا بدي أورجيكم كيف بدنا نعمل صوص. هلا بنحط الكزبرة تبعنا، الزيت تبعنا ما بنحطه هلا بالأخير، ما نطحنها معاهم. هلا بنطحنهم. هلا بنفتح عليهم وبنضيف عليهم البندورة المبشورة. طبعا هاي سلطة الدقوس او صوص الدقوس يستحسن انك لما تطحنيه تخليه خشن شوي، بس عندي انا ما بحبه ناعم، عشان هيك والله. خلص هاي الصوص تبعنا جاهز. بدي احطه، وهلا بندير عليه زيت الزيتون. خلص وبنقدمه هيك 1.5 معلقة كبيرة زيت زيتون. خلص على البارد هذا، ما بنحطه على النار هيك. انا اللي بحطه مع الكبسة تاعت اللحمة بحطه هيك بيطلع بارد، والكبسة تاع الدجاج لا بطبخ الصوص تبعه. فهذا هو الصوص تبعنا. خليكم معي، بدي اورجيكم كيف بدنا نطول الرز ونقدمه مع بعض. هي الرز تبعنا شفتوا ما اطيب ريحته. هلا بدي اسكبه معاكم في الصحن واورجيكم التقديم.